عسلامة البنات، ان شاء الله تكونوا كلكم لاباس، وان شاء الله تكونوا تستفادوا من الفيديوهات اللي باقي نهبط فيها. المرة هذه باش تكون حاجة مختلفة تماما عن الحاجات اللي هبطها قبل الكل. ان شاء الله تعجبكم. حاجة ما ريتش حتى youtubers مهبطتها قبل. جتني فكرة البارح، بقيت نخمم فيها، اي قلت pourquoi pas نعملها. ان شاء الله تو نهبطها لكم وان شاء الله تعجبكم. الفيديو هذا باش يكون عبارة على عرض للباس التقليدي التونسي، وخاصة منه البوزيدي، نسبة سيدي بوزيد. واللي ما يعرفنيش، انا اصلي تونسية من سيدي بوزيد. باش نوري لكم مجموعة من تصاور، تصاور هما تصاوري وتصاور اختي. بالطبيعة وجهي ماهوش باين فيهم كما العادة، اما باش نحاول نوريكم le max possible. ان شاء الله يعجبكم، واللي تحب تتبع الحاجات اللي باش نهبطها تتفرج في الفيديو هذا. حبيباتي، ان شاء الله عجبكم الفيديو، ان شاء الله عجبكم les photos اللي هبطتهم، وان شاء الله ال youtubers الاخرين يشوفوا الفيديو ويعملوا كيفهم. انا هبطت حاجات تابعه سيدي بوزيد، ان شاء الله كل واحدة من بلاصتها تهبط حاجات تابعه ولايتها باش نتعرفوا على عادات بعضنا وتقاليد بعضنا. نحبكم برشا البنات، يكفي انكم تعملوا s'abonner لل chaîne باش يوصلكم كل حاجة جديدة انا نهبطها. ميرسي على خاطركم تتابعوا فيا، وان شاء الله كل مرة باش نجيب لكم sujet جديد نهبطوه ونستفيدوا به من بعضنا. نحبكم برشا، وتوا بقى كان نقول لكم بسلامه.